لاحظنا احنا طبعا، احنا كمصورين نلاحظوا، يعني نشوفوا الحاجة اللي ما تكونش مليحة واللي تكون مليحة. فعجبتني حتى السلم، يعني ما عطيتوش فرصة السلم، يعني حتى السلم كتبتوا فيه الحروف الابجدية باللغة العربية واللغة الفرنسية، وهذا باش كي يجي طالع التلميذ يحس روحه باللي راه في مدرسه. شوف الله يبارك، راه في مدرسه. وحتى الجدول الضرب الله يبارك، يعني غادي نشوفوا درك هاي هنا الحروف العربية، وفي نفس الوقت يعني التلميذ كي يطلع منا يقدر يحفظ غير منا، يبدا يحفظ طبعا، يراجع او يزكي الذكاء نتاعه. تلقى التلميذ يقول لك هذه طبعا هذه جا مع الصديق تاعه. الله يبارك، يعني صنعت لهم مدرسه في السلم. الله يبارك، سلم الله يبارك. هم هنا، وهذه حاجة شابه. طبعا رانا في جداول الضرب. الله يبارك. احنا التلاميذ دائما عندهم مشكل في جدول الضرب، يحفظ هكا كل يوم. انا حتى تدخل له في الراس. الله يبارك. عندنا اقسام.